لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله القرآن حبل الله واعتصم بحبل الله جاهد به عدو الله جاهد به عدو الله حتى يؤمن خلق الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله أخلق به كلام الله لا تنتهي عجائبه اقرأه صبحا ومساء اقرأه صبحا ومساء ألزم عمله يرضى الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله بادر يا أخي القاري بادر يا القاري بالعلم والعمل به من تمسك بالقرآن من تمسك بالقرآن هو محبوب عند الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله يكون رفيقك قرآن في الميزان وفي المحشر يكون رفيقك قرآن في الميزان وفي المحشر يجيء نورا في قبرك يجيء نورا في قبرك يجيء نورا في قبرك ألزمه يا عبد الله ألزمه يا عبد الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله يشفع حافظ من أهلي عشرا في يوم المحشر يشفع حافظ من أهله عشرا في يوم المحشر يقال له اقرأ وارتقي يقال له اقرأ وارتقي ما الشرف سبحان الله ما الشرف سبحان الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله القرآن حبل الله واعتصم بحبل الله جاهد به عدو الله جاهد به عدو الله حتى يؤمن خلق الله لا إله
رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول